السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحية طيبة للجميع ومرحبا بالجميع في هذه القناة المتواضعه، قناة حالكم، قناة النصيحة والمحبه، بناء العقول وبناء النفوس. نحبكم في الله. اللي عجبو الفيديو يدير like، اللي ما عجبوش الفيديو له واسع النظر. واحب الجميع. تنحاولوا ننشروا المحبة وتنحاولوا نساهم في بناء العقول بطريقة بسيطه، بناء العقول وبناء النفوس. ما احوجنا الى بناء العقول وبناء النفوس. على كل حال، كان اول فيديو درته في هذه القناه، قناة حالكم، كان العنوان تاعو المغرب يابان افريقيا ولما لا، يعني المغرب يكون يابان افريقيا وعلاش لا، كما تقولوا المغرب. ولهذا احبتي في الله، ربما بهذه المناسبة ديال تقديم هذاك النموذج ديال السيارتين ديال تخدموا بالهيدروجين، كانت فرصة باش نقولوا للمغاربه، نوجهوا واحد الرسالة ان اليابان كانت لا شيء في الخمسينات. ولهذا ان اليابان عندما بغات تشق الطريق تاعها في المشاريع التنمويه، رفعت واحد الشعار. هذا الشعار شنو كان؟ كان الامبراطور، الحكامه، وشعب طامح. هذا الشيء اللي بغينا، شعب طامح، الطموح، وما نحقروش بعضياتنا.